الحمد لله مؤيد الحق وناصره، وداحض الباطل وكاسره، ومعز الطائع وجابره، ومذل الباغي ودافره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. فهذا إخبار من المصطفى صلى الله عليه وسلم بحفظ هذا العلم من قبل العلماء الأعلام، وأن الله تعالى يقيض في كل عصر من العصور خلفا من العدول يحملونه وينفون عنه تحريف المحرفين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين، فلا يندثر ولا يضيع. وهذا تصريح بعدالة حامليه وناقليه في كل عصر من العصور، مع قلة هذا النسل في زماننا هذا الذي أصبح فيه أمثال هؤلاء أعز من عنقاء مغرب. لم تلبث الأمة الإسلامية أن رزئت بفقد شيخ الإسلام الحبر البحر العلامة الإمام المجدد حجة العصر وأعجوبة الزمان عبد العزيز ابن عبد الله ابن باز رحمه الله تعالى. إذا بنا يتم لنا اليتم بفقد الإمام الثاني لأهل السنة والجماعة في هذا العصر، إمام الهدى، العلم الأشم، الرجل الأمة، العصامي الهمام، خادم السنة ومجدد شبابها وحارس أسوارها. لشيخي قد قلت حين ولى مفارقا نفسه العفيفة: أبشر من المصطفى بخير يا خادم السنة الشريفة. رحل الألباني كما يرحل الربيع عن رياضه، وكما يأفل القمر بعد الليلة القمراء، وكما ينضب الماء في الواحة الخضراء. الأرض تحيا إذا ما عاش عالمها، متى يمت عالم منها يمت طرف. كالأرض تحيا إذا ما الغيث حل بها، وإن أبى عاد في أكنافها التلف. رحل ناصر السنة وقامع البدعة، وقد ترك بصماته العلمية العميقة في قلب كل من ينتمي لدعوة التوحيد والسنة، وعمر مكتبات كل طالب علم وكل عالم بمصنفاته النفيسة وتحقيقاته الماتعة. وادعى أيها الحفيان ذاك الحبر، إن الوداع أيسر زادي، واغسلاه بالدمع إن كان طهرا، وادفناه بين الحشا والفؤاد. كان للشيخ دور ريادي في تغذية الصحوة الإسلامية بالمفاهيم القويمة، وقد تميز بتبنيه منهج التصفية والتربية، وقد مضى فيه وحقق خطوات والثابة، وأنجز فيه ما تقر به العيون وانتفع به المخالف والموافق. وكان للشيخ دور ريادي في إنقاذ الشباب من التعصب المذهبي ومن غلو الفرق الضالة، وكان له فضل في إشاعة فقه الدليل والدعوة إلى الله على بصيرة، وإحياء كثير من السنن المهجورة، والدفاع عن عقيدة أهل السنة والجماعة. فقد كان قدس الله روحه ونور ضريحه، وبوأه الفردوس الأعلى من الجنة. كان درعا واقيا أمام سهام مبتدعة، وسدا منيعا أمام كل طاعن في السنة، حتى قال فيه الشيخ المجذوب: قالوا ألا كلمة في الشيخ تنصفه، فقد طغى الجور حتى في الموازين. سنت عليه حروب لا يسوغها، عقل يرى الحق في ظل البراهين. فقلت فوق ثنائي ما يبلغه، محدث الشام عن خير النبيين.
ورده الجيل للوحي الجليل يد ما إن يكابر فيها غير مفتون. وحسبه أنه هز العقول وقد باتت من الحجر والتقليد في هون، فأصبحت ذات وعي ليس يعجزه التمييز ما بين مفروض ومسنون. والدين سر من الرحمن بينه رسوله وسواه محض تخمين. والجامدون حيارى ليس في يدهم إلا رواية مجروح لموهون. فما عسى أن يقول الشعر في رجل يدعوه حتى عداه ناصر الدين. وأي خير إذا فرد تجاهله وقد فشى فضله بين الملايين. فما عسى أن يقول الشعر في رجل يدعوه حتى عداه ناصر الدين. وأي خير إذا فرد تجاهله وقد فشى فضله بين الملايين. فما عسى أن يقول الشعر في رجل يدعوه حتى عداه ناصر الدين. وأي خير إذا فرد تجاهله وقد فشى فضله بين الملايين. تدمع العين ويحزن القلب ولا نقول إلا ما يرضي ربنا عز وجل. وإنا على فراقك يا إمام الحديث لمحزونون. ولئن عظم المصاب في الشيخ فإن في الله تعالى عزاء من كل مصيبة وخلفا من كل فائت ودركا من كل. يواسينا في المصاب أن علمه المبثوث في تحقيقاته وفتاواه ودروسه المسموعة باقية بيننا ينهل منها العلماء وطلبة العلم، مصداق قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. قدس الله ثراه وأكرم مثواه وتغمده من عفوه وإكرامه بما يفوق آمال المؤملين ويوجب له مرافقة الأنبياء والشهداء والصالحين، إنه جواد كريم. وصلى الله على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.